اهلا يا اصحاب، اهلا سيمبا للالعاب. ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ الله، ايه الحاجات الملونه دي؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ في حاجات ملونه هنا، دي ايه؟ ايه دي؟ اه ده ايه البراد الجميل ده؟ ايه ده؟ براد مليان حاجات ملونه؟ ده بتاعك مكعبات. اه دي مكعبات جديده، شكل جديد. اه احنا فكينا البراد، شلنا الغطا يا اصحابي. ايه ده؟ ايه ده؟ اه وريني ايه الاشكال دي. اه وري لهم ده ايه. اه بيتعملوا كده في بعض يعني. ايوه. اه بصوا يا اصحابي، استني ممكن نعملهم كده يا اصحابي. ثانيه واحده، ثانيه واحده بس. شايفين يا اصحابي شكلهم حلو ازاي؟ وممكن نعملهم ازاي؟ بدل ما نعملهم كده نفكهم ونعملهم من الجنب كده. بصوا يا اصحابي عليا بقى. اه ايه الحاجات اللي معاكي دي كمان؟ ده دي شكلها جديد. هاتي ايدك هنا، ايدك هنا. الله، اه انت عملتيها كده. طب مبقى... لا اعملها كده اهو. بصي ممكن تعملها كده وكده. اه مثلا يعني. شكلها جميله. ايه ده؟ طب بصي كمان ده في قطط. شفت القطه دي؟ قطه موف وقطه لونها اصفر. ممكن يمسكوا ايدين بعض كده صح؟ بصي اه ماسكين ايدين بعض ازاي يا اصحابي. ده في حاجات جميله قوي. وريني معاكي ايه تاني. ايه الدايره دي؟ ايه ده؟ ايه الدايره دي؟ وقت البتاع اللي معاكي دي كده. الله، ده بتعمل حاجات جميله. ايه ده؟ الله، ممكن تعمل الدايره هنا كمان. تعملي الدايره هنا. هاتي ايديك هنا عشان يشوفوه. ايديك هنا. طيب يلا. الله، طب ينفع نقلب ده عشان نعمل كده؟ اه بصوا بصوا الشكل ده عملنا ايه. ممكن نلفها كده. تعملي ايه؟ عايز اعمل ايه؟ اه ننزل الحاجات كلها. ايوه. طب بصي يا اصحابي ونعمل حاجات اشكال جميله. طيب يلا استنى ننزل. ثانيه واحده، ثانيه واحده. الله، ده فيها حاجات جميله قوي. نشيل البراد الجميل ده. ده احنا عندنا حاجات تحفه. وريني كده بقى. بصي تعالي، انا بفكر اعمل حاجه. انا هستخدم الشكل ده. ماشي. وانا هستخدم حاجات. هتستخدمي ايه بقى قولي لي؟ انا هعمل نضاره. نضاره؟ اه بالحاجات دي يعني؟ طب خدي يلا. انا معايا عندي. طيب خلاص ماشي، اعملي انت وانا هعمل انا كمان. استني كده نزقهم هنا كده كلهم. ماشي. بصوا يا اصحاب، انا هعمل حاجات بقى شكل بالحاجات دي كده. هجرب اعمل حاجه جديده. طيب ماشي براحتك. طيب انا هعمل ايه؟ هلم البرتقاني دول مثلا كده هنا كده، أربعة برتقان، وأحط لون إيه عليهم؟ أنا عايز بس الألوان يبقوا شكل بعض كده عشان أعمل حاجة جديدة. أنا بعمل نضارة. طيب يلا اعملي نضارة. ينفع تجيب لي واحدة بينك؟ لا بصي أنت طلعي، لأن أنا هطلع، أنا بعمل أطلع بتوعي وأنت طلعي اللي أنت هتعملي بيه. طيب ماشي؟ ماشي براحتك. ماشي، أنا هطلع الحاجات دي كده، الأشكال اللي أنا هشتغل بيها دي، خدها عندي هنا، ودولت دي برضو عندي هنا. يلا ودي كمان. ماشي. ايه اللي كان عامل دي؟ مش عارف. يلا اعملي. طب احنا هنعمل حاجات. طب انا عايز تجيب ايدي هنا شويه عشان اصحابك يشوفوا انت بتعملي ايه. ماشي يلا. بصوا يا اصحابي، البرتقاني ده انا عندي اربعه برتقاني اهم. ماشي، استني كده هنجيب ايدي هنا شويه عشان اصحابنا يشوفوا انا بعمل ايه. انا كمان برتقاني اهو اللي تحت ده. الله، نضارة. انا عملت نضارة. وريني كده. ايه ده؟ الله، شكلها جميل خالص. بصي يا اصحابي، انا اللي عاملاه. بس بقول لك ايه، نشيل المثلث ده ونعمل مربع زي ده. لا، اصل هيبقى واحده مثلث واحده مربع. ايه يعني؟ مش نضارة كده. ماشي مش طيب. ماشي خلاص. بس انا عايزه حاجات من دي. طب استني اهي دي. انا بحب الحاجات. طب شفتي دي؟ ثانيه واحده بس اقول لك حاجه. بصوا يا اصحابي، بصوا استني، هاتي الصغيره فين اللي هي اللي دي. اه اهي. الله، بصوا. طب ينفع تجيب لي الصغيرين بقى؟ الصغيرين؟ اه. حاضر. طب استنى انا عايز اوري لهم النضاره الجميله اللي انت كنت عاملاها. طب ينفع تجيب لي الصغيرين بقى؟ طب بصي النضاره دي، بصوا يا اصحابي النضاره الجميله دي. الله، وممكن عارفه كمان نعمل ايه؟ صغيرين هم صغيرين خالص اللي زي دي كده. طب انا مش عارف الاقيهم. ايه؟ ها؟ صغيرة خالص؟ بصوا هنعمل بس دي كده يا اصحابي. انا يعني ودي كده محتاجة الصغيرين خالص عشان نطول النضارة شوية اهيت. انا بعمل حاجة تانية. طيب
ماشي، اعملي اللي انت عايزاه او دي كده مثلا اهي. ها هتي، ينفع تجيبي لي واحده صغيره لو لقيتي صغيره؟ خلاص انا لقيت، انا خلاص لقيت، خلاص احط واحده هنا اهي ودي تحت هنا. حاجات زي دي؟ طيب لا الاقيها هجيبهولك. بس شفت النضاره اهي؟ شفتوا يا اصحابي النضاره شكلها جميل ازاي؟ الله حلوه قوي. طب هنسيبها هنا، وعايز بس اكمل الحاجات اللي انا كنت بعملها هنا. طيب هنعمل، انا هعمل اخضر كده ماشي، فوق دي ودي كده ودي كده ماشي. وبعدين هعمل ايه؟ ثواني بس، الالوان اللي الاقيها هاخدها عشان انا اشتغل بيها. الوان ايه؟ اللي هي الحاجات دي اللي هي زي دي كده. انا عايز اعمل بوبي، بفكر اعمل بوبي. بوبي بس دي. هقول لك اهو، بوبي كبير. تانية. نعم؟ اشكال تانية. اشكال تانية؟ ما انا اللي هعرف اعمله هعمله. وانا ماشي. انت تعملي اشكال تانية قصدك بتقولي يعني؟ ايوه ماشي. طيب بصوا يا اصحابي، انا بعمل ايه؟ انا بعمل شباك. ماشي وري اصحابنا كده، تعالي. انا بعمل سلم. الله بصوا يا اصحابي، بعمل سلم. يبقى جميل قوي السلم اللي انت بتعمليه ده. بص انا عايزه كمان. بصوا انا عملت ده كده، وهعمل في النص دي، في النص هنا كده تبقى ماسكه دي. عايزه صغيره واحده. ايه صغيره خالص؟ مدوره عليها ايه ده؟ ماشي خديها، بس كبيره شويه. طيب اللي تلاقيه خديه قد كده. طيب بص انا هعمل دي كده يا اصحابي، الاثنين دول في بعض والاثنين دول في بعض اهمت. الله هيبقى شكله تحفه البوبي ده. طيب بصي انا هعمل ايه كمان، هعمل ايه كمان، هجيب بقى ايه الالوان ده اهي، اتنين دولت كده، هعمل دول هنا ودي هنا كمان. انا هعمل سلم. الله عايز صغيرة. ودي كده عايزه حاجات صغيره. لا ثانيه واحده بس عشان انا مش ظابط البوبي ده، حاجه مش مظبوطه اهي. خلاص اتظبط كده ولا ايه؟ يبقى دي اللي هتلف شويه كده، ودي اللي هتلف كده شويه اهي ماشي، ودي كمان هتتعمل هنا. انت شكلك كده بتعمل بيت مش بوبي. لا ده بوبي هيبقى جميل اهو، بس استني لما اخلصه. مش بوبي. لما اخلصه هتشوفيه يبقى شكله عامل ازاي. لا ايه ده؟ ترابيزه. ترابيزه؟ لا ماشي استني بس لما اخلصه، وبعدين هقوم عامل كده الاتنين دول في بعض كده يا اصحابي هنا. مش عارف تعمل سلم. ثواني بس، سلم ايه؟ انا مش بعمل سلم اهو. طيب اهو عملت سلم اهو، وريني كده. الله ايه ده، جميل قوي السلم ده، شاطره حلوه قوي يا سقفلك، جميل خالص. شفتوا اصحابي السلم اللي عملته؟ حلو خالص. كده النضاره ليه؟ لا النضاره هي ما تفكتش، النضاره هي زي ما هي اهي، احنا بس عشان حاطين الحاجه على بعضها. بص لما نخلص هنقوم ايه رصين الحاجه كلها، نوري اصحابنا بقى احنا عاملين ايه. استني بس عشان دي مقلوبه، اللي هي الزرقاء دي مقلوبه كده، المفروض تتقلب الناحيه الثانيه يا اصحابي، انا قلبتها معلش اهيت ماشي. وبعدين نركب بقى دي كده فيها ماشي اهيت. وبعدين انا عاوز اعمل ايه بقى؟ هعمل الاثنين دول في بعض كده، خلي بالك ماشي. ونعمل ايه كمان بعد كده؟ بفكر اعمل اتنين تانيين هنا كده مثلا. وانا بفكر اعمل كرسي. طب اعملي اللي انت عايزاه. طيب استنى كده ماشي، انا هعمل كرسي. ماشي اعملي الكرسي بس هيبقى كبير، انا هعمل صغير. طب استني بس كده، انا هجرب تعمل ازاي كده. استنى استنى بس انا اعرف يتعمل يبقى كده. استنى عرفت. طيب اعمل، استني ثانية واحدة ثانية واحدة، هنعمل دي كمان كده يا اصحابي. وتلاتة صغيرين ماشي اهي. وبعدين هنعمل دي هنا. الله استني ثانية واحدة. ايه هذا ايه؟ صغيرين. صغيرين زي دهم. طيب زي دول الوان، هي الوان اللي هو اهم زي دهم. خدي اهو اهو اهو. وقعت. طيب خدي ماما، يلا اسود كمان اهي خدي. انت عارفه بقى البوبي اللي انا بعمله ده هيبقى جميل قوي ها؟
هيعجب اصحابنا ما خالص. ما اعرفش البوبي يتعمل ازاي. طب انا عايز زي دول، لو لقيتي في لسه زيهم ولا خلاص؟ عشان استني واحده اهي، في تاني عشان شكلهم مش هيكفوا كده، مش هيكفوا البوبي ولا ايه؟ اتعمل حاجه تانية غير البوبي كده. ما هو بقى البوبي انا عايز اعمله يبقى شكله حلو. اتعمل اي حاجه تانية. طيب ثانيه واحده بس، غير البوبي اهو. بصي البوبي انا عملته ازاي، حلو كده؟ حاجات بصوا يا اصحابي احلى. شفتوا البوبي اللي انا عامله؟ بس مش بوبي، مش باين، مش مظبوط يعني، بس يعني شكله بوبي شويه صح؟ لا اهو. هاو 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 حصان. اي حاجه انا بقول لك بقى. ما هو ما عادش لسه، عارفه لو في حاجات من دي كمان كنت عملت بيها شكل تاني. طب خلاص بص انا هسيب ده كده، تعالى انا هعمل بقى بالحاجات دي حاجه حلوه بده اهي. طيب انا عايزه اخد طوبه دي. يلا تاخدي ايه؟ طب غيريه لسه عندي. ماشي اعمل دايره كده بالحاجات دي كده جميله، هنشوف هتبقى شكلها عامل ازاي يا اصحابي. ماشي وكده الله، شفتوا شكلها عامل ازاي؟ عايزاها كمان. ايه؟ انا هاخد كمان. عايزه كمان؟ ماشي. استنى معايا. هلزقهم في بعض. طيب. وبعدين اجيب كمان دي مثلا عشان نعمل بيها شكل حلو. وديت. الله. اما نشوف بقى البتاع اللي انا بعملها دي هتبقى شكلها حلو ولا ايه. بصوا دايره كده مثلا. الله. استني استنى مثلا ما اعمل كمان. يلا تعالي بقى نقفلها كده، هنقفل دي من هنا يا اصحابي. الحق بص انا عملت ايه؟ ايه؟ دايره ممكن تبقى غويشه كده تلبس كده. طب حطها جنب البوبي. جنب البوبي ماشي. الله شايفين يا اصحابي احنا عملنا ايه؟ الله شايفين القطط ماسكه في ايدين بعض ازاي؟ انا اللي عملت دول وعملت دي ودي. انت عامله حاجات جميله قوي. انت اللي عملت. بصوا يا اصحابي ماسكين في ايد بعض ازاي؟ انا عملت كل ده. استني اوريهم النضاره الجميله اللي انت عاملاها دي. بصي انا عملت دي. الله شايفين يا اصحابي النضاره دي؟ ودي. طب ثواني اوريهم بس الحاجه. ايه تاني؟ شفتوا النضاره التحفه دي؟ حلوه قوي. والنضاره الثانيه اللي انت عاملاها كمان، عامله نضارتين يا اصحابي شكلها حلو قوي تحفه. كمان وعملت السلم ده انت نسيتي؟ أيوة. الله والبوبي ده انا اللي عملته. وانت عملت ده كمان. استني كده اما نحط السلم. ده كمان. شايفين الطبق الجميل اللي انا عامله ده؟ بلطقه. ايه؟ اسمها بلطقه ولا ايه؟ بلطقه؟ معرفش. بلطقه. ده زي طبق كده انا اللي عامل ده. بلطقه. طب هاتي كده استني استني احنا اللي وقعوا دول. نعدلهم. هاتي يلا البتاع. ده زي سبت، ده سبت كده انا اللي عامله برضو يا اصحابي. كده بس. يلا حطيه مكان، حطيه مكان. حطي الاثنين دول فوق بعض يعني ماشي. طب يلا حطيهم مكانه عشان اوري لهم بقيه الحاجه. ماشي. وكمان يا اصحابي عملنا البتاعه الجميله دي. أنا. شايفين شكلها جميله خالص، تعملها جميله تحفه. يعني احنا عملنا بالمكعبات بتاعه النهارده ديت اشكال تحفه حلوه قوي. طب دلوقتي بقى نقول ايه لاصحابنا؟ باي. باي ايه على طول كده؟ مش هنقول لهم اشتركوا معانا في القناه. ها شكرا في التعليقات اكتر حاجه هتكون النهارده. اشتركوا معانا في القناه يا اصحابي، ما تنسوش تكتبوا لنا في التعليقات لعبه المكعبات الجديده الجميله دي عجبتكم ولا لا، وكمان تقولوا لنا اكتر حاجه عجبتكم فيها ايه، انهي شكل اللي عجبكم اكتر يعني. وما تنسوش تشوفوا فيديوهاتنا اللي فاتت. هات الطبق كده بسرعه. ما تنسوش تشوفوا فيديوهاتنا اللي فاتت، عندنا حاجات جميله قوي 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 هتعجبكم يا اصحابي، حاجات تحفه. وكمان ما تنسوش تبعتوا الفيديو الجميل ده لكل اصحابكم عشان يشوفوه. طب يلا نقول لهم ايه دلوقتي؟ باي باي يا اصحابي. باي باي. واللون ده ايه؟ بينك. موف. من هنا بينك. ده بينك وده موف وازرق من تحت يا اصحابي، لونها من تحت ازرق. والعجل ايه؟ بحب البينك قوي. هو لون بناتي جميل.
والولاد بيحبوه برضه. طب تعالوا كده يا اصحابي لما نفتح البتاعه دي، استنوا ما نفتح دي كده فيها ايه. استني هنا عشان انا اطلعها. اه انت بقى ايه، شيلنا دي خلاص، خليها ناحيتك كده كده. وبص بص خليها كده عشان اصحابها ما يشوفوش كده اهو. ماشي امسكي دي كده، امسكي دي وطلعها يلا كده عشان لا كده هيعرفوا. طب طلعي ماشي، طلعي يلا. ما يعرف. ها يا ترى اول حاجه ايه؟ ايه ده؟ الله، شنطه بتاعت العروسه. استني كده ما تطلعيش حاجه، استني واحده بس اما اقول لهم دي ايه. شنطه بتاعت العروسه الصغيره، بتشيلها كده يا اصحابي وتمشي بيها. طب هاتي كده معاكي ايه كمان؟ الله ايه ده، استني ده مشط جميل.